السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتعرف مع بعض على التلاجة الاريال وتغيير الترموستات. التلاتة طرف التلاجة البابين الاريال البابين. وطبعا هي زيها زي تلاجات كتير بابين برضو، بيركب لها ترموستات تلاتة طرف. الترموستات التلاتة طرف هما طرفين اللي فيه اللي هما الأساسيين بتوع الفصل والتشغيل. الطرف التالت بيبقى واخد منه لمبة واخد منه سخان. هنا التلاجة دي من غير سخان. ماشي. هنشوف الطرفين اللي هما الأساسيين اللي هنشتغل عليهم. هنا التلاجة دي طبعا هي المفروض بيركب لها تلاتة طرف طبيعي، ولكن الضفيرة بتاعتها والتقسيمة بتاعتها طالعة على طرفين لأنها بدون سخان، مفيهاش سخان، مفيش طرف تالت للسخان. ادي الترموستات اهو. بنفك العلبة طبعا مسمار واحد اللي ماسكها، ومن الناحية التانية عبارة عن سن في قلب العلبة بيعشق في البلاستيك، وبنفك الصامولة دي بتاعت الترموستات. زي ما احنا شايفين كده هما الفردتين اللي طلعوا، او الترموستات تلاتة طرف اللي كان راكب وطالع منه فردتين سلك اهو. يعني مفيش فردة تالتة للسخان ولا حاجة. اهم فردتين اهم عشان تتأكد. الأحمر والبني، مفيش اللي هي الفردة الزرقاء ولا الفردة التانية السوداء. هي السوداء بدلها البني والحمراء اللي هي كهرباء، والبني دي اللي راحة للموتور تديله فصل وتشغيل. ده الديل بتاع الترموستات. بنلفه بالطريقة ديت جوه البقرة اللي هي العجلة دي، بنلفه جواها بنبيته في المنيم بتاعه. ده جراب عشان نبيت فيه الترموستات، ويخش في مكانه بيتربط بمسمار على اللوحة. ادي الشكل بتاعه اهوت. بعد ما بنلفه في المنيم بتاعه بيتلف بالشكل ده. هنبتدي بقى ايه نركب الترموستات نفسه. وبعد ما ركبنا المنيم بتاعه اهوت ركبناه، هنخش بيه في العلبة. قبل بقى ما بنخش بيه في العلبة، يعني انا بوريك ان هو بيخش في العلبة، بس انا هطلعه تاني واوريك حكاية التلاتة طرف هنعمل فيهم ايه. هنعرف الفردين اللي هما بيشغلوا وبيفصلوا الموتور ازاي. هنوصل اي فردتين، واحد في النص وواحد في الشمال او في اليمين. بعد ما بنوصلهم بنشغل. طبعا انا التلاجة هنا اللي معايا دي اصلا بتبقى فيها شحن، يعني ممكن افصل واشغل كذا مرة لان انا الموتور فاضي ورا، معلوش شحنة ولا عليه حاجة. انا وصلت اهو كده، وهبتدي بقى ايه اشغل واشوف هتفصل على الوضع ده ولا مش هتفصل. ماشي. بوصل بقى كهربا واشوف هتديني فصل ولا لا. طبعا هتديني فصل، ومش هتديني فصل ازاي وانا ما عنديش تبريد وما شحنتش والتلاجة فاضية ما فيهاش غاز. طب انا هعرف منين هتديني فصل ولا مش هتديني؟ الترموستات كده هيشتغل معايا ولا لا؟ بتأكد ان الترموستات مفتوح. ودي الطريقة بتاعت التقفيلة اهيت. بس انا هفك تاني وارجع اوريلك ايه اللي هيحصل. كده بعتبر مثلا قفلت وجيت اجرب لقيت ان التلاجة ما بتفصلش. ماشي. طبعا عشان ما اعملش بقى واغلب نفسي، ده اللسان اهو اللي انا بقولك عليه بيثبت، بيخش في المجرى دي. وهنا المسمار هو مكان المسمار. يعني الوش ده كله عبارة عن لسان في الاول ومسمار في الاخر بتربط بيه. دي المجرى بتاعت اللسان اهيت، وادي المسمار اهو. اتمنى تكون مركز معايا. هفك لك كل ده تاني برضو، وهطلع لك الترموستات بره علشان اوريلك الوضع الحقيقي بتاعه ايه. كده انا بعتبر نفسي زيك وقفلته وركبت فردتين وخلاص. وبعد كده ما فصلتش معايا. طب هعمل ايه؟ طب انا عشان اتفادى النقطة دي
يبقى انا هوري لك الترموستات تاني وهو مفكوك، وهفكه تاني قدامك علشان تعرف هعمل ايه بالظبط، علشان اتأكد ان الترموستات كده المفروض يديني اشارة فصل اول ما يشوف تلج قدامه. طب هو فرق الترموستات التلاتة طرف ده من الاتنين طرف ايه؟ ما انا اجيب بقى اتنين طرف واركب وخلاص؟ لا، ما ينفعش. اهو بص بقى معايا على الترموستات، شايف في ريشة برضو هنا اهي. ده طبعا الريشة دي غير اللي انا وريتهولك قبل كده، هو بيدي نفس الوظيفة، ولكن دي الريشة هنا في الجنب اهي. التاني اللي انا كنت بوريهولك الريشة فوق، ولكن هي نفس الوظيفة، هو تلاتة طرف. ماشي، وصلته وانا عامل السلكتين اللي احنا قلنا عليهم، بحرك دي كده بلاقيه ما بيدينيش فصل. ماشي، مفيش فصل اهو، رفعت مفيش فصل. طب هعمل ايه؟ هروح شايل فردة محولها الناحية التانية. ماشي كده مديني تشغيل على طول ما بيفصلش. دوست على الريشة اللي في الجنب لقيته ما بيفصلش. هروح شايل، ومعلش الحتة دي التصوير فيها ضعيف شوية، مش مظبوط، لان انا والله شغال بايد وبصور بايد، فصعب جدا يعني. قلبت وبجرب ما ادانيش فاصل. طيب يبقى هقلب على وضع تاني، هاخد في النص مع اللي في الشمال، او اذا انا واخدها في الشمال يبقى هاخد اللي في اليمين، خدت شمال ويمين يبقى هاخد في النص وفي في اليمين، لحد ما اسمع التكة بتاعة الفصل وفعلا الموتور يفصل. او بوصل والله وهي فيها كهربا، وهي التلاجة شغالة متوصل لها كهربا، وهجرب. اسمع بقى التكة، كده ايه كده انا وصلت، وبجرب تاني اهوت وبتأكد. ماشي اهو يا ريس. فصل ده شحنتها كده ولا لسه؟ لسه انا بنجرب المستات كده. كده تمام. هرجع بقى اقفل تاني. طبعا انا وريتك طريقة التقفيل، المسمار وادي العجلة بتاعته بتركب. بجيب العجلة دي على الزيرو على القفل، واروح فاتحها ايه اول سنة بس، اللي هو الواحد، يعني واحد او اتنين، علشان تفصل معايا بسرعة، على اساس يعني ما اطولش جنبها. وبعد كده بتسيبها على الاتنين صيف شتا خلاص.